السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اتمنى دايما تكونوا بخير يا رب. النهارده معاكم عامله معاكم تجفيف الملوخيه الخضراء. ده اوانها وبتبقى خضراء وجميله، بتقعد ممكن لغايه اخر السنه باللون الجميل دوت. ان شاء الله تعملوها بطريقه سهله جدا وبسيطه خالص. ان شاء الله رب الطريقه تعجبكم وتجربوها. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وتدوسوا لايك. نسمي بسم الله. هنا ده بقى اوان الملوخيه البلدي بقى. نجيب الورقه العريضه شويه، بتبقى حلوة قوي وجميلة جدا. بصوا اهيت، ما شاء الله على الملوخية وجمالها، عاملة زي الورد. بص بنجيب بقى الملوخية، بنجيب الورقة العريضة. لما نيجي نخزن الملوخية نختار الورقة العريضة مش الصغيرة يعني. شايفين الملوخية وجمالها؟ دلوقتي اوانها ورخيصة جدا. تجيبوها بقى في الاوان ده كده وتجففوها. ارخص من بره بكتير، وحاجة انتوا ضامنينها بايديكوا وعاملينها بايديكوا. بص بقى نجيب كل الملوخية كده ونبتدي بقى نقرطفها. بصوا بقى احنا نقرطف الملوخية، بناخد العودين اللي من بره دول كده، وناخد العنقود اللي من جوه ده بس، مش كله، مش بنشيله كله، بنشيل هي اللي في النص بس عشان بتخلي الملوخية مسكرة. بس هنعمل كمان معاكم كام واحدة كده. بصوا بناخد الكام ورقة اللي من بره دول كده، بناخد العنقود اللي جوه الوردة، مش الوردة كلها، لا اللي جواها اهي بالظبط كده. بيبقى في كام ورقة من بره تاني بناخدهم. مناخدش العنقود كله عشان ميبقاش فيه في عيدان كتيرة يعني في الملوخية. هو بس العنقود اللي جوه زي الوردة كده، يبقى في قلب الوردة كده. بس كده هنعمل كل الكمية دي بنفس المنظر ده كده. ناخد العنقود اللي جوه الوردة اللي من جوه، مش كلها. والكام ورقة اللي من بره دول برضو هناخدهم. وتخلي بالكم لو في ورقه مش ملوخيه ما تقرطفوهاش مع الملوخيه، عشان ما تخليش الملوخيه طعمها طبعا ممرر او مش حلو. تخلي بالنا ان في ورق كتير بتبقى شبه الملوخيه بالظبط، بس بتبقى مختلفه حاجات بسيطه جدا. يعني تحققوا في الحته دي كده وتخلي بالكم. بعد ما جبنا الملوخيه كلها وقرطفناها بالمنظر ده كده كلها، نبتدي بقى نغسلها غسله نضيفه جدا، مره واتنين وتلاته واربعه لغايه ما تبقى الميه نضيفه قدامنا. يعني انا بصوا كده باخد الملوخيه بغسلها كده كويس وبصفيها بايدي كده، يعني ما بصفيش الميه وهي الملوخيه في قلب الطبق كده، في رمل بيترسب تحت الملوخيه من تحت. فدي انضف طريقه للملوخيه ان انتوا تعملوها بالطريقه دي كده، عشان الترابه او الرمل اللي فيها بيترسب في قعر الطبق تحت. شايفين الميه طينه، تحس ان هي كلها شوارب كده، طينه كده. شايفين عامله ازاي؟ بناخد الملوخيه كده نجيبها كلها كده بايدينا، وبعد كده بنصفيها ونملى ميه تاني نضيفها ونحطها تاني كذا مره لغايه ما الميه تبقى نقيه قدامي وحلوه مفيهاش اي رمله ولا اي تراب خالص. بس دلقنا الميه شطفنا الطبق، وهنحط برضو تاني ونغسلها كويس جدا كده بايدينا، نفرفطها كده بايدينا بحيث ان مفيش حاجه مستخبيه ورا الورق، يعني ما بين الورق. بس كده بايدينا كده نحاول نغسلها كويس ونفرفط الورق كده تحت الحنفيه كده، ونغسل كويس جدا الورق كده عشان لو في اي ترابه ولا اي رمله بتبقى تحت تحت الميه في قعر الطبق. بس نغسلها كويس جدا كده مره واتنين وتلاته لغايه ما الميه تبقى نظيفه مفيش اي رواسب في الطبق من تحت. انا ممكن بغسلها مره مثلا ورا الكاميرا، والمره التانية بغسلها قدام الكاميرا، يعني بغسلها كتير جدا بس عشان ما اطولش عليك. غسلتها كام مره كده بس والكاميرا مفتوحه. ناخدها كده بايدينا نصفي الميه كويس جدا، نحط ميه تاني. وانا غسلتها قبل كده مرتين ورا الكاميرا، يعني دي بالنسبه لي يعتبر دي اخر مره هغسل فيها الملوخيه. وبعد ما بغسلها كويس برضو جدا اروح عصرها بايدي كده نص عصره. بس نغسل برضو كويس جدا لغايه ما يبقى الطبق عندي الميه نظيفه مفيش اي رواسب رمل ولا تراب ولا اي حاجه. بص بغسلها ازاي، ده كمان اخر فم ده كده، طبعا اخر شطفه يعني.
بصوا اخر شطفه كده بقى ايه، بحصرها كده نص عصره كده عشان تنزل الميه اللي فيها كلها، ما يبقاش فيها ميه عشان لما اجي انشفها ما تاخدش وقت كبير في التنشيف. بصوا برضو بحصر كده وبغسل كويس قوي كده اخر شطفه بقى خلاص بعد ما شطفناها كذا مره. بصوا نص عصره كده، واحط كده في صينيه جنبي، هعملها كلها بالمنظر ده كده. وبعد كده اجيب فوطه مطبخ نضيفه كده، يكون فوطه قطن نضيفه بتاعت مطبخ، واروح حاطه فيها كل الملوخيه اللي انا ايه صفيتها كويس وعصرتها نص عصره كده، احطها في الفوطه وابتدي اقفل عليها كويس جدا كده واسيبها بقى براحتها لغايه ما ايه ما تنشف الميه بتاعتها خالص. احط كل الكميه كده واروح قافله عليهم الفوطه كويس خالص واسيبهم، ما احطهمش ولا تحت مروحه تنشف والملوخيه تسود معايا، ولا احطها في قدام شمس يعني عشان نقول الشمس هتنشفها، لا احطها في قلب الفوطه كده لغايه ما تنشف خالص، ونفضل بقى ايه نضغط عليها بايدينا كده لغايه ما كل الميه اللي فيها تنشف خالص. بصوا كده نشرب الفوطه بالميه كده ونلفها ونركنها لغايه ما تنشف. هتلاقوا الورق بقى بعد ما بينشف فنش كده وبقى حلو جدا. هنسيبها بقى كده براحتها، لو ورانا حاجه نخلصها لغايه ما ايه ما الملوخيه بتاعتنا تنشف. بعد ما نشفت تماما وخالص كده، يعني فيها برضو نسبه ميه بسيطه جدا جدا مش قوي يعني عشان ما ايه ما تبقاش مزفلطه معانا واحنا بنخرطها. خلاص كده نشفت معانا بعد حبة كبيرة كده، خلصنا اللي ورانا كله. وفي الآخر خالص بقى احنا بنجفف ملوخية مش عايزينها يعني دلوقتي، عملناها على آخر اليوم، هنبتدي بقى ايه نخرطها. هنجيب المخرطة بتاعتنا، أحسن حاجة للملوخية بصراحة ايه المخرطة. بس هنخرطها كده الأول، هنكسرها بالمخرطة كده يعني نديها كام ايه، نبتدي بروح ونيجي عليه كده لغاية ما نكسر الملوخية خالص كده عشان متبقاش هشة قوي معانا. بصوا كده تحس انه نقص الملوخية كده يعني بنقطعها لغاية ما ايه ما الكمية دي كلها تهبط خالص معانا. في الوقت ده ممكن لو عندكم فلفل اخضر تخرطوه حتت صغيره وتخرطوه مع الملوخيه. انا على طول كنت بعملها كده بس ايه ما عملتهاش النهارده بالفلفل عشان ما كانش عندي فلفل الشطه يعني حراق، انا بحب اعملها بالفلفل الحراق. ففي الفتره دي بقى ممكن لو انتوا بتحبوها بالفلفل حطوا بقى ايه آه، تلات قرون شطه كده معاها، تقطعوه حتت صغير جدا وانتوا في المرحله دي كده تخرطوه معاه بيدي طعم حلو جدا للملوخيه. بس كده هنخرطنا الملوخيه اهيت، مش عايزينها خشنه قوي ولا ناعمه خالص يعني حلوه. اوريها لكم دلوقتي على الكاميرا كده، اقرب الكاميرا كده عليها. بصوا اهي تبقى متخرطه كده. هنا عندي ميه على النار سخنه هخليها لغايه ما تغلي، هضيف عليها دول 3 كيلو ملوخيه. هنحط الكيلو الملوخيه الماده الحافظه، هنحط 3 معالق الكيلو الملوخيه عليه معلقه سكر كبيره. دول 3 كيلو هنحط عليهم 3 معالق سكر كبيره، دي ماده حافظه للملوخيه. وعشان تبقى خضره وجميله طول السنه هنحط لها نص معلقه صغيره من الكربونات اهو، نص معلقه صغيره لل3 كيلو. ماشي، يبقى الماده الحافظه حطينا السكر واللي يحتفظ بالخضار بتاعها طول السنه، وفي اي وقت تعمليها وهي مش موجوده يعني الملوخيه مش في اوانها، هتعمليها اكنك لسه جايباها طازه من بره. بالطريقه اللي انا بعملها دي جميله جدا وبتقعد معايا طول السنه بصراحه جميله جدا. بس كده يبقى المادة الحافظة بتاعتنا السكر الكيلو عليه معلقة كبيرة، وعلى سن المعلقة للكيلو على سن المعلقة الصغيرة كده كربونات، احنا حاطين نص معلقة لل3 كيلو. هنبتدي بقى بس المية تغلي الأول. بعد ما المية تغلي هنضيف الملوخية كده نحطها كلها على المية اللي بتغلي، نستنى بس ثواني كده لغاية ما تغلي المية بتاعتنا. هتبتدي يغلي اهي معايا، ابتدي بقى ننزل عليها الملوخيه كلها، وبعد كده نقلبها تقليبه كويسه لغايه ما تغلي برضو بالملوخيه، يعني الميه تغلي في قلب الملوخيه فيها في قلبيها على النار، تديها بس كده قلبه كده اهي. بصوا شايفين
بدأت تغلي 100 جنيه، بسيبها تغلي كمان من النص، تعمل زي بقابيق كده، او بصوا شايفين اهي كده خلاص غليت معايا. هطفي عليها واسيبها لحد ما تبرد، اغطيها واسيبها لحد ما تبرد تماما. هي دلوقتي سايله شويه، يعني بصوا تحس ان هي سايله كده شويه، شايفين سايله حاجات بسيطه، مجرد ما بتبرد بتجمد عن كده خلاص. ببتدي بقى تبرد خالص اهي، بردت تماما. ابتدي بقى اشوف الكميه اللي انا بحتفظ بيها في التلاجة قد ايه او الفريزر. شايفين جمدت ازاي، شايفين عامله ازاي، جامده خالص اهيت. بعد ما بردت تماما بشيل الكميه اللي انا بحتاج ان انا اعملها للاكله يعني، وبحطها في الفريزر. ولما اجي استعملها ما بطلعش من الفريزر على الشوربه على طول عشان ما تغليش وتسودي مني، لا بطلعها من بالليل في طبق على رف التلاجة، واجي تاني يوم الصبح اكون محضره الشوربه بتاعتي، هيكون فكت حوالي كده مثلا 80%، هيكون فكت 80% عند الشوربه بتغلي. اروح ساقطه الملوخيه اكني لسه عاملاها طازه، ما تطلعهاش من الفريزر مجمده وتحطوها في الشوربه وتتنيها هتفك براحتها وتغلي تسودي معاكم، لا طلعوها من بالليل، حطوها على رف التلاجة من بالليل للصبح هتعملوها. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.